والعباس عين عمين حسين وعين صوبخته. صوبخته عظم غبضة السيف من الخجل فته. عظم غبضة السيف من الخجل فته ورد صاح الشمر وين ابن اختنا النوب. هاي الهيجته وطق عرج قصته. طق عرج قصته لان صوت الحسين يكسر السكته. يا عباس إلك شو الشمر شيرين ألو بالخولة جاي الخاضي لحصنه وكيفك يا ابو الغيرة إلك صار الشور تبقى لو تروح تظل أخوي أنت تبقى لو تروح تظل أخوي شال انقاب وجهه وظل يلوم الروح وحس بدربة دمعة زينة بالزت. صاحب صوت وينك يا شمر شي تقول تف على الخوال ان كان خالي تف على الخوال ان كان خالي انت قال الشمر جايب لك امان يزيد واطلب يا على شرده. قال الشمر جايب لك امان يزيد واطلب يا عرش رده. قال له خذ السعر وارجع على الشاري. انت لو شريف الشرف ماذا؟ قال له خذ السعر وارجع على الشاري. انت لو شريف الشرف ما بعت ولك انا اماره المريسه وش ما باع السلطان لو بنعال مهر حسين بدلت. تقوى لو بنعال مهر حسين بدلت ولك انا دم ولحم معجون بيه يا حسين. اقطع روحي بيد يا حسين لو عفت اقطع روحي بيد يا حسين لو عفت. هنا حج منصور يا مروان هنا شوف ادرك شلون واحد يتادب وياها. رد عباس بس العبره خانك انت يا صبح باكر يمت السيف بيدي بساعته ووقته. رد عباس لن من الخيم يسمع حنين الصوت. قلت لجن يرد عباس قلت لجن يرد عباس اخي وانا ما ربيته اخي حلو وانا ما ربيته وقلت لجن يا الويات شرد تمويلي والسوم دافعته. شرد تمويلي والسوم دافعته. خالبني وين اعمل خال شرد تمويلي شرد تمويلي والسوم شرد تمويلي شرد تمويلي إلي والسوم دافعني. خالبني وين اعمل خال وين اعمل خال ومش يستاهل وليدك من صرت عمته حجي قاعد قباله.